ولك مهدي الحقني، انا قتلت مرتي بيدي، والله العظيم ما كنت ناوي اقتلها، والله العظيم ما كنت ناوي اقتلها. اريد حل، اريد طريقه. يا معود بس فهمنا ايش بيك، ايش صار وياك؟ بس عبي بواك وفهمني. انا كنت اضرب بيها وفجاة ماتت بيدي، وانا ما كنت ناوي اقتلها، واريد صوره حل لهاي المشكلة. طلعني منها، الله يوفقك، الله يوفقك، طلعني منها. الحل يمه مصطفى، ولا تبكي. هو هسه راح اقول لك شنو الحل. مصطفى حبيبي، تجيب شاب مرتب من الشارع وتقول له تعال ساعدني، وتطببه على مرتك اللي انت قتلتها، وتقول لها هذا الشاب لقيته فوق مرتي وانا قتلته. يلا قوم نفذ العملية. اي جو هذا الشاب، خليه قال تعال ساعدني بغراض البيت، وكنت فوق مرتي، حتى اذا سالونا اهلها اقول لهم لقيتها ويا واحد بالبيت. حبيبي عندي غراض بالبيت، تقدر تساعدني به بعد اخيك؟ هذه من عيونك، تدلل. فدوى لعيونك، يلا مشينا. طب. اخوي ايش فيك؟ شنو هاي المرة مقتوله؟ انت قلت تعال ساعدني، ايدي مقطومه، تعال شيل وياي الخلفات، جبتني للشارع. انا جبتك هنا وحتى قلت لك فوق مرتي في سبيل ما ادخل السجن، وقلت لك انت وياها حتى اسوي لكم غسل عار.